السلام عليكم اخوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. انتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اختكم اكرام ومع الحياني احلى متابعين. نهار جديد وفيديو جديد من نهار. انتم اخوتي شوفوا الاجواء كيفاش دايرة، ما شاء الله، داكشي واعر كيبان، الدنيا خضرت. شوفوا اخوتي الطريق اللي كطلع لعندنا، تبارك الله، الماء بالنسنس، هذا كنقولوا له بالنسنس، اللي كيكون مع الطريق كنقولوا له بالنسنس. راه العزاز الغاليين يلا خارجين من الدار، 12 12 المتابعين دابا. صبحت الشتاء اخوتي وفيها تخرجي في الشتاء. شوفوا هذا كيقولوا له بيض الغول ولا ما عرفت كيفاش، اللي عارفه يقولوا لي في التعاليق. كنا صغارين كيقولوا لنا بيض الغول، هذا ما كان. شوفوا الحيانه فين وصل اخوتي، يلا خرجنا من الدار. عرفتوا شحال باقي لنا باش نوصلوا لل chantier وعاد نوصلوا للسوق؟ زردة زردة ديال الطريق. ايوا اش نديرو؟ ما نديرو، هي الحياة، الصبر الصبر اخوتي، كلشي فايت. يلا العزاز الغاليين خليكم معايا ما تمشيو فين، تبان لي شي حاجة زوينة نشاركها مع العزاز الغاليين. الحياني راه غادي صبحو كيصونيو عليه صحابو، وفينك وما تسوقتيش، وفين مالك تعطلت، وشنو؟ راه غادي زاطم. شوفوا الورود اخوتي، هانتوما الورود، الورود العزاز الغاليين. دابا نمشي فين مشى الحياني ان شاء الله. نقول لكم الحياني وبا، ما نبقاش نقول لكم باكم الحياني، قلتوا لي باك انتي صافي، با انا وحدي. راه الفيديو خوتي ما مونطيش، غنحطو لكم كما هو مسجل. فين دار لكم الحياني واحد المقطع ديال الورد مع خوتي، هو عنده الكاميرا شوية مضبعه، كان كيصور في الاول زوين، راه بدينا به في الاول، درنا فيه القناة، كنت كنخدم به، ومن بعد خديت هذا. وهادشي اللي كان اخوتي، الواد كيحمل نقيطه بنقيطه. هذا ما كان العزاز الغاليين. دابا ان شاء الله نمشي نصور لكم. شوفوا اخوتي الناس كانوا كيسقطوا ملي جات الشتا، هربوا بكراوعهم وخلاو البيشان مشاتين تماك. ها شوف هربوا غا هما. شوفوا تبارك الله هاد الشعير اللي كنصور لكم داك المغاره، شوفوا ما شاء الله قداش ولا. نتوما خوتي راهم حاشين منه، ها راهم بداو قصيل، بداو قصيله المتابعين. لايك. تحياتي لكم كبيرة بزاف بزاف، كنحبوكم وكنبغيوكم وتابعونا على الصبايا الحالة. بقينا الناس تسوقات وحنا راقدين، هيا غتختار شتا ونمشيو، هيا غتختار شتا ونمشيو، مع السلامة غتحزمنا وزدنا وحنا غاديين كنساريوكم ان شاء الله، نوريكم ما شفتو. شوف قصيله با بداو يحيدون قصيل. ايوا غادي جليبنا داك جليبنا الحال ديال اللي كيديروا الناس الغلام والبقار، هي هادي باش كدير الحليب. وتبارك الله هذاك النهار هي ما كايناش كاع. دابا اللهم لك الحمد اخوتي، الحمد لله، الحمد لله على الشتاء، الحمد لله على الشتاء. ديك اللي قتلاتو الشمس كتحيا الشتاء، واللي قتلاتو الشتاء ما كتحياش الشمس اخوتي. ايوا الحمد لله. مي طرطق بالنسناس في الطريق كاع لاباس. الحمد لله، الحمد لله، ما عندها حد اخوتي. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، فرحانين بزاف بخير الله. شحال من وقت، شحال هادي من عام دازت اخوتي، الليالي كدوز بيضاء ما كيشوفوش فيها الشتا غير الشموس. كنتسناو هاد العام اللهم لك الحمد. الليالي الباردة خرجات ودخلت كتبقى دابا السخونة. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، الحمد لله، الحمد لله. بالله كل هادشي، كل هاد الليالي وفات الايام ديال السنين اللي دازو. باش ما كطيح فيها الشتا، دابا طاحت الدنيا، الحليب كيطلع مزود وخا هنا. ولا شي طوموبيل كانت طالعه ولا. اللهم لك الحمد اخوتي. كتوصلش عندنا خوتي. دابا في هذا حد الحانوت لتحت ما تقدرش تطلع، صافي حد الجامع، صافي تما كيحبسوا الطوموبيلات. ايوا واش ندير اخوتي ملي تكون شي حاجة ضروري بنادم خاصو يزطم. هانتوما شوفوا تبارك الله بالنسنس. اختكم اكرام بالصبر ديالها اخوتي، اختكم اكرام بالصبر ديالها. مع دابا هاد الغايس، هاد ال piste ما فيهاش الغايس، ومن عندنا لهكا لهاد الفرشيش ما شوية بحالي دك كان غير الزلاق، غير الا ما حضرتيش راسك تجي على راسك. سمع سمع تبارك الله الواد. خصني مني ندوز. شي مشكل اخوتي، فوقاش ما وصلنا اللي قسمنا الله راه اخوتي غادي ناخذوه ونرجعو بحالاتنا. الشيء اللي كاين اللي قسم الله اللي فرزقنا راه حنا غادي نلحقوه، صافي. الشيء اللي كاين كيحمقني هاد الصوت. عاوتاني كيخوي هنا. هذا الماء غاد بالنسنس، هذا خوتي غاد بالنسنس، هذا الماء غاد بالنسنس، ماشي شي ماء، الماء بالنسنس هو هذا. شوفوا اخواتي، شوفوا شحال باقي لنا باش نوصلوا. فين خاصنا نمشيو؟ راه حد داك الغرسر اللي من هي شفتوا شحال. ايوا كلشي صبر كلشي. هانتوما خوتي هاد الجهة هادي فوقانية تما كاين القبور فين تيدفنوا. ايوا هادشي اللي كاين الحباب. الله يرحم الجميع المسلمين، الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا الصباح. هادي تيقولوا لها هاد البلاصة الحجرة الكحله، حيت فيها واحد الحجرات كبار كحل، يمكن ينهى بهذا الاسم. راه الواد فين كيكب اللي دزنا عليه قبيلة، وباقي تبارك الله بنسنس غادي مع الطريق. ولا لا يخطاكم اخوتي، ونتمنى من الله هذا الفيديو درتو لكم خفيف ظريف تشوفوا معنا الاجواء كيفاش دايرة والطبيعة. ان شاء الله لا بانت لي شي حاجة في السوق وهادي نقدر نسرق القيطات. هادشي اللي كاين باخوتي. هذاك الشريط ديال الحلجه، الله الله ما كرهنا الحلجه والبقوله. ان شاء الله البقوله قريب توجد، ما بقى لها والو تبارك الله. بحال الحلجه صعيب باش نلقاو الحلجه. هادو غريضات كنهدي لكم هاد الغريضات يا احلى متابعين، كنهديهم للجميع. وهذا ما كان اخوتي. وهاد الواد غادي حتى لحدو. هاد الفيديو اخوتي نتمنى تقبلوا عليه وتخليو لي التعليق زوينة يا احلى واغلى متابعين. وانتم ان شاء الله مع الفيديو ديال الغدا. يلا مع السلامة الحباب الغاليين.